السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله الرحمن الرحيم، في ال tutoriel غادي نشوفوا كيفاش نملؤوا الاستمارة ديال جواز السفر biométrique. اول حاجة كندخلوا لل site passeport.ma وكنمشيو saisie de la demande. غادي تلقاو lien directement كاين في description. هنايا كنشوفوا هاد type de demande، واش majeur ولا mineur، كتعزل. هنايا كنجي الخانة هادي كتكون فيها رقم البطاقة الوطنية مثلا، الاسم والنسب، كتكتبو هنايا باللغة الفرنسية والتحت باللغة العربية. وهنايا كنجي نكتب باللغة العربية. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش ال clavier باللغة العربية، يمكن لي cliquer على هاد ال clavier هادي اللي مرسومه هنايا وكيطلع ليه بال clavier باللغة العربية كي شفنا هنايا تيكتب. كتكوبيها مثلا، كتجي هنا كدير coller. اسم هنايا، وهنايا كتكتب تاريخ الازدياد. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش النهار والشهر، كتكوشي هادي باش كيعطيوك الخانة باش تعمر غير السنة في الزيد. مثلا هنا وكدير عاوتاني masculin ولا féminin، ذكر وانثى. وعاوتاني هنايا كتجي مكان الازدياد، اللغة الفرنسية مثلا. وهنا كتعزل الدولة، كتجي هنا مكان الازدياد. ونفس الطريقة الا ما كانش ال clavier عربية كتجي تكتب هنايا، كدير لها copier وكدير coller في هاد الخانة. مثلا هنا بلد الازدياد، وهنا العنوان كتكتبو باللغة العربية الفوق واللغة الفرنسية الفوق واللغة العربية لتحت. كتجي مثلا مدينة، وهنا ال code postal الرقم البريدي ديال الحي ديالكم كتجي مثلا. وهنا كتكتب العنوان باللغة العربية. وملي كتسالي كتكليكي على هنايا valider، زعما كتاكد هاد الاستمارة اللي عمرت. كيقولك هنا واش متاكد بان donc، كدير OK. هنا كيعطوك باش télécharger الاستمارة ولا ال formulaire اللي عمرتي. Enregistrer. كما شفنا هنا كتعطينا format PDF. وكيف ما شفنا هادي هي طالب جواز السفر biométrique، هاد الاستمارة اللي كتعمر في الموقع هذا passeport.ma. وكيف قلت غادي تلقاو lien في description. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutoriel الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.